هاي للجميع، مرحبا بكم في قناة Cooking with جيجا. Donc هادو هما كانت التحضيرات. هنا كنت نحضر في طاجين الزيتون، هذا اول شيء. Voilà كيف راكم تشوفوا كنت درتو في الماء يغلي وهنا كان يطيب. هنا كنت درت الفلفل، هنا كنت نحضر la salade. هذه هي، شوفوا المكونات تاعها، درتها غير simple، salade simple. هذا هو المنظر النهائي ديالها. درت فيها الزيتون الاسود، درت فيها les feuilles تاع la salade، البصل، طوماطيش، درت فيها ثاني زروديه والخيار. هذا ما كان، هذا واش درت فيها. كما راكم تشوفوا درتها عشوائيه، المهم جات تهبل surtout مع الزيتون الكحل. نتوما est-ce que راكم من عشاق السلطه في رمضان وبكل انواعها ولا ما تحبوهاش؟ انا demandاها لي في الدار درتها، ومن بعد كملوا la fin la vidéo نقول لكم الا كليت منها ولا ما كليتش. هاو الحميس واجد بالفلفل الحار، درتو في هذا الطبسي تاع الفخار، جا شباب وبنين. هنا شريت هذه باش نشرب بها قهوه. Donc بديت بالقهوه كي اذن، ما حبيتش ناكل la salade، بديت بالقهوه وقطعت هاد لامونه، جات هايله. شوفوا كيفاش دايره، elle est simple، ما حبيتش نشريها choco، شريتها كاين la crème من الداخل، كانت بنينه ça va quand même. Donc كيما قلت لكم ما كليتش la salade. وهذا هو الفلفل اللي وجدت او حاضر، درت له زيت زيتون، فلفل بلا زيت زيتون ما يجيش شباب، donc درت له زيت زيتون وخديت شويه منه كما راكم تشوفوا وكليتو بهذا المطلوع، جا هايل وبنين المطلوع هذا. Donc après القهوه كليت directement هاد الحميص، بعدها خديت شي كميه صغيره من طاجين زيتون. طاجين زيتون جا روعة بنين بالبزاف كما يحبوا الخاطر، انا دايما ناكلو في رمضان.